السلام عليكم الإخوة الأخوات صحاب قناة إلكترو تكنور، مرحبا بكم. الدرس ديال اليوم غادي يكون تكملة للدرس اللي داز ديال ماشي هذا اللي داز الاخر اللي قبل منه ديال الكومبونساسيون ديال الانرجي رياكتيف كوسينيس في. هضرنا على داك الموضوع، ولكن دابا غادي نهضروا على كيفاش غادي نزيدو هادوك لي باتري دو كومبونساسيون. عندنا جوج انواع، يا اما كيتزادوا مع ترانسفورماتور اللي هادي سيتين اوبليغاسيون كيتزادوا مع ترانسفورماتور موين طونسيون باس طونسيون، و عندنا اختياريه بالنسبه لي زانستالاسيون الكتريك، واش نزيدوها مع موتور، واش نزيدوها مع اوزين، واش نزيدوها مع اتوليي، واش نزيدوها مع كيبقى الاختيار هذيك الساعه الا بغينا نكومبونسيو لينيرجي رياكتيف. دونك اليوم غادي نشوفوا كيفاش غادي نكالكوليو هاد الكيو سي، كيفاش غادي نكالكوليوها، كيفاش غادي نلقاوها. دونك احسن وسيله هي نعطيو ان اكزامبل وغادي نطبقوا داكشي على داكشي اللي غادي يجي في المستقبل. دونك كومون كالكولي لا بويسونس دي كوندونساتور. عندنا ناخذ واحد ليكزامبل، سوا يونيتي اندستريال اليمونتي ا بارتير دان بوست ابوني haute tension, basse tension de 800 kV. Il disait remporter le facteur de puissance de son installation, soit cosinus phi 0,955, tangente phi 0,31 au secondaire, avec les relevés suivants. Tension 400 volts, triphasé 50 Hz, puissance active 475, cosinus phi 0,75, tangente phi 0,88. دابا الاخوان هاد الطونسيون هاد لي ريليفي هما اللي خدينا. عندنا كوسينيس في 0.75 لي طونجون ديالو غادي تعطي 0.88. بغينا اميليوريو باش توصل عندنا هاد لا طونجونت توصل عندنا ل 31 0.31 او ليو دو 0.88، وغادي نكومبونسيو في الانرجي رياكتيف. كاين واحد الكوفيسيون اللي ندوزو ليه دابا نشوف. دونك قلنا بغينا ندوزو من 0.75 955 ou bien 0.88 0.31. Donc la puissance condensateur qui s'est installée qui n'a de la formule هذه batterie installée est égale à puissance en kilowatts اللي هي tangente mesurée moins tangente à obtenir. اللي في لو كا ديالنا هاد tangente mesurée moins tangente à obtenir غادي نسميو واحد كويفيسيون ك. هاد الكا انا غادي نعطيكم واحد الطابلو حافظوا عليه وغادي تبقى تخرج لكم ديريكتومون. مثلا عندك نتايا كوسينيس في 0.60 بغيتي تطلعوا 0.9 غادي تلقى هاد الكا موجوده، يعني تضرب غير البويسونس اكتيف اللي عندك ديال هذيك الانستالاسيون تضربها في هاد الكويفيسيون غادي يخرج لك شحال من كافير غادي دير في هذوك لي باتري دو كومبونساسيون. دونك كيو سي تيغال 475 اللي هي البويسونس اكتيف كو ملتيبلي 0.88 طونجونت ميزوري اللي عبرنا موان طونجونت او اوبتينير اللي هي 0.31. دونك غادي تعطينا 270.75 كيلو. هاد الفاصله تقدر ما تلقاهاش، دونك غادي دير واحد لي باتري اللي لا سوم ديالهم 270 كافير. دونك ندوزو لهداك الطابلو اللي قلت لكم الاخوان. باغ اكزومبل عندي انا نكبر شويه باش تشوفوا، عندي 0.75 غادي نشوفوا بعدا قلنا ce tableau permet à partir de la puissance d'un récepteur en kilowatts de calculer la puissance des condensateurs pour passer d'un facteur de puissance initial à un facteur de puissance désiré. Il donne également la correspondance entre cos phi et tangente phi. يعني عندنا كوسينيس في راه غنعرفوا طونجونت في. المهم دابا انا عندي 0.75 0.88 وباغي نطلع هذاك الكوس في ل 0.93. اذا في هذه الحاله هذه عندي هاد 0.487 هي الكويفيسيون ك اللي هضرت عليه. ناخذ في هاد ليكزامبل هذا عندي واحد لو موتور 200 كيلووات كوسينيس في 0.75 اللي هو هذا، والكوسينيس ديزيري هو 0.93. دونك كيو سي هي 200 اللي هي البويسونس اكتيف فوا 0.487 تيغالا. دونك لي باتري اللي غادي نانستالي دي باتري ديال 98 كافير. دونك تفاهمنا الاخوان. نفس الشيء بالنسبه هنا عندي 0.80
وعندي 0.75 في لا طونجونت، بغيت نطلع لو كوسينيس في 0.95. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نملتيبيلي بار 481 هاد 200 هادي او ليو دو 487 0.487. دونك هاد الطابلو مهم، الاخوان حاولوا تحافظوا عليه. دونك دابا غادي ندوز بالنسبه لي موتور compensation réactive des moteurs asynchrone. Donc compensation au borne du moteur. هنا كاينين عندنا جوج حالات، غادي نشوفوا هاد الحاله الاولى سي كيو سي انفيريور ا 90% فوا اي زيرو، اي زيرو اللي هي لانتونسيتي افيد دو موتور فوا راسين دو 3 فوا اي، اي هي لا تونسيون دو ريزو. Donc le tableau ci-dessous donne à titre indicatif la puissance maximale du condensateur pouvant être raccordé directement au bord d'un moteur asynchrone sans risque d'auto-excitation. غادي نشرح لكم هاد l'auto-excitation الإخوان. Il sera de toute façon nécessaire de vérifier dans tous les cas que l'intensité maximale du condensateur ne dépasse pas 90% du courant magnétisant à vide du moteur. غادي نشرح لكم الإخوان هاد المسألة هادي. دابا الا بغينا نانستالي واحد لو كوندونساتور مع واحد لو موتور، باغ اكزومبل عندي الكوست في ديالو مثلا 0.60، خاصني نقلب له على الكوندونساتور اللي غادي يجي معاه. دونك في هاد الحاله هادي كاينين عندنا جوج حالات. الا كانت عندي هاد كيو سي انفيريور ا 90% فوا لو كورون ا فيد فوا راسين دو 3، كندير هاد لو برونشمون هادي وما نخافش من لوطو اكسيتاسيون. دونك ناخذ على سبيل المثال عندي واحد الموتور 100 عود اللي هي 75 كيلو وات، دونك والفيتيس ديالو 3000، غادي ناخذ بويسونس اون كليفير ماكسيموم هي 17 كيلو فولت امبير. دونك هادي في 3000 تور بار مينيت. الا كانت عندي الموتور 1500 تور بار مينيت، دونك كندير 1500 تور بار مينيت، دونك كندير 22 كافير. وإلا كان عندي 25، إلا كان عندي الموتور كيدور 1000 تور بار مينيت، دونك جو دوا انكومبوري دي باتري دو كومبونساسيون اللي كتوصل لا بويسونس ديالهم 25 كافير. دونك هذا من جهه. دونك وكندير هاد لو برونشمون هذا سي ان كونتاكتور الاخوان. كونتاكتور يعني غيتسد كونتاكتور غيتون الموتور. دونك غادي ندير انا اون ديريفاسيون هادوك لي باتري دو كومبونساسيون مع لو موتور باش ناميروري الكوسفي بلا ما نخاف من لوطو اكسيتاسيون. انا غادي نحاول نشرح لكم هاد لوطو اكسيتاسيون اشنا هي. سي كيو سي سيبيريور 90% فوا لو كورون ا فيد فوا راسين دو 3 فوا اي، في هاد الحاله هادي سي لا بويسونس دو كوندونساتور نيسيسير pour compenser le moteur est supérieur aux valeurs indiquées dans le tableau ci-dessous, ou si plus généralement QC supérieur à 90% fois le courant à vide fois racine 3 fois U, la compensation en borne du moteur reste cependant possible en insérant en série avec le condensateur un contacteur C2 piloté par un contact auxiliaire de contact موتور سي 1. غادي نشرح لكم الاخوان. في حاله الا كان هاد لي باتري دو كومبونساسيون كبار من 90 90% فوا لو كورون ا فيد فوا راسين دو 3 فوا اي، في هاد الحاله هادي كنزيدو واحد لو كونتاكتور اخر لهنا. هاد لو كونتاكتور شنو الدور ديالو؟ يعني ملي غادي تقطع لاليمونطاسيون على الموتور، تقطع لاليمونطاسيون على سميتو الكوندونساتور، ما يبقاش يعطي الموتور، لان كنعرفوا لي كوندونساتور كيبقاو مشارجين. دونك سي فوا يتحل هاد لو كونتاكت، هاد لو كونتاكتور الاخوان راه مانيبيلي بار واحد لو كونتاكت اوكسيليير ديال هاد سي ا. يعني كناخذوا واحد لو كونتاكت اوكسيليير هو اللي كنديو لابوبين ديال هاد لو كونتاكتور سي 2. دونك دابا غادي نمشي للفينومين ديال لوطو اكسيتاسيون. فوالا هاد l'auto-excitation des moteurs asynchrones, qu'un moteur entraîne une charge de grande inertie, qu'il y a coupure de la tension d'alimentation, il peut continuer à tourner en utilisant l'énergie cinétique du système. نشرح لكم الإخوان. عندنا واحد لو موتور par exemple
لا بويسونس ديالو 100 كيلووات، وعنده باغ اكزومبل داك لو روتور ديالو كبير وكي اونطريني واحد لا شارج، يعني فاش غادي نوقفو لورسكيل y a coupure de la tension le moteur ne s'arrête pas tout de suite، يعني كيبقى يدور، كاينه واحد لينيرسي. هذاك الدوران اشنو كيدير؟ هذاك الدوران غادي نكمل لكم. La présence de batterie de condensateur peut alors entraîner son auto-excitation, c'est-à-dire lui fournir l'énergie réactive nécessaire à son fonctionnement en génératrice asynchrone. يعني هذاك لو موتور مع البريزونس دي كوندونساتور غادي يولي بحال جينيراتريس الاخوان، بحال هو كيعطي الضوء. هذيك لوطو اكسيتاسيون بروفوك دي سيرتونسيون، يعني اللي غادي يرجعوا لك في الريزو، غادي يقدروا يضربوا لك مثلا شي حاجه في هذاك تي جي بي تي اللي عندك. دونك تفهمنا الاخوان، يعني ملي كيتقطع الضوء وعندنا دي باتري دو كومبونساسيون، يعني هذاك الموتور كيولي بحال جينيراتريس دو كورون، يعني هو كيصنع لو كورون الكتريك. دونك في هذه الحاله هذه غادي يرجع ليا السيرتونسيون، غادي ترجع ليا الريزو ديالي. هذه هي لوطو اكسيتاسيون. هادشي علاش قال لك اودي خاصنا هاد كيسي تكون انفيريور 90% من لو كورون افيد ديال الموتور فوا الراسين دو 3 فوا اي. ممكن نديرو هاد لو شيما، ولكن الا كانوا كيسي كبار راه غادي يولي عندنا هاد الفينومين ديال لوطو اكسيتاسيون. في هاد الحاله هادي كنزيدو واحد لو كونتاكتور، يعني غير يتقطع الضوء على الموتور كيتحل هاد لو كونتاكتور حتى هو اون ميم طون، باش هاد لي باتري دو كومبونساسيون ما يعطيونيش واحد لاليمونطاسيون للموتور والموتور يولي بحال جينيراتريس ويعطيني الضوء لو ريزو. دونك دابا غادي ندوزو الكومبونساسيون رياكتيف دي ترانسفورماتور. كنعرفوا الاخوان في لي بوست دو ترانسفورماسيون مويان طونسيون باس طونسيون كيكونوا عندنا دي ترانسفو هكا باغ اكزومبل 630 1160 سا ديبون على هذاك لوزين اللي غادي نديرو فيه هاد، وكنديرو واحد لي باتري دو كومبونساسيون. هاد لي دي باتري دو كومبونساسيون ما كنديروهمش من الاختيار ديالنا، يعني كنكونوا مضطرين باش نديرهم، لان هذيك لا سوسيتي او بيان لونتربريز اللي باعت لنا الضو مثلا لا راديج او لو او مثلا شبكه كهربائيه وطنيه ديال الدوله كتيكزيجي عليك. باغ اكزومبل انا ما مخدمش لوزين ديالي هذاك النهار، اشنو غادي يوقع؟ هاد كيف ما قلت في الدرس السابق، هاد لو ترانسفو كيبقى ديز لي الضو. دونك كاين واحد لو شون مانيتيك، كاين يعني كيما نقولوا كيستهلك الكهرباء. هاد الكهرباء باش ما تكونش هذيك الشركه اللي باعت لك نتايا هذاك الضوء تكون ضيعت، دونك خاصك دير لهم واحد الباتري دو كومبونساسيون. Donc, un transformateur a besoin pour assurer son fonctionnement d'énergie réactive interne nécessaire à la magnétisation de ces enroulements. Le tableau ci-dessous donne à titre indicatif la valeur de la batterie fixe installée en fonction des puissances et charges du transformateur. Ces valeurs peuvent évaluer en fonction de la technologie de l'appareil. Chaque constructeur et à même dans les communiqués avec précision. هنا الاخوان نشرح لكم هذه المساله هذه. عندنا puissance nominale transformateur KVA، هادو سو سون دي puissance normalisée 100 160 200 250 315 400 500، يعني تل 5000 KVA. هادو سو سون دي puissance normalisée. Puissance KVA à prévoir pour la consommation interne du transformateur. كناخذوا لو ترانسفورماتور اون شارج، يعني باغ اكزومبل كتكون 75% في لا شارج ديالو، كنديروا هاد لي كاباسيتي ديال هاد لي كوندونساتور. يعني ناخذوا ان ترانسفورماتور ديال 630 ما كنديروش افيد ولا اون شارج 100%، كنديروا يعني 30 كافير بالنسبه للباتري دو كومبونساسيون. هما دايرين هنا في سميتو فواحد يعني comme définition, comme notez bien, lors de la définition d'une installation de compensation d'énergie réactive, il est conseillé de prévoir un condensateur fixe correspondant à la consommation réactive interne du transformateur chargé à 75%. Donc كناخذوا هاد لا كولون هادي. دونك عندي واحد لا بويسونس ديال 5000 كندير 300 كافير في لا بويسونس ديال لي باتري دو كومبونساسيون. نتمنى الاخوان ما نطولش عليكم بزاف، نتمنى الفيديو يكون عجبكم، تبارك الله عليكم، ما تنسوناش من الدعم ديالكم كما العاده.